بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين في درس جديد من قناة تيسير الرحمن الرحيم. اليوم راح نقراو لو بروباغاسيون دو لانفلي إلكتريك دو كور البارتي أ من لا فورماسيون تاعنا اللي هي لو سي جي الجيريان بالدارجة تما نشرحوها بالعربية. نكملو عندنا دوكا لانتروديكسيون كتاع لانفلي كيف الكهربائية تمشي في القلب. أول حاجة عندنا لي سيلي كاردياك اي كابابل دو جينيري اي كوندوي لاكتيفيتي الكتريك، معناتها الخلايا تاع القلب راهي تولد الطاقة الكهربائية وحدها ودير لها لا كونديسيون تسمى توزعها وحدها est responsable de la contraction cardiaque. تسمى هاد لاكتيفيتي الكتريك تسمى الكهربائيه اللي راهي في القلب، تريسيتي اللي راهي في القلب هي المسؤوله على الحركه تاع القلب، سواء الانقباض سواء الارتخاء، باش تضمن لنا لا سيري لا بروباغاسيون دو سون، تسمى باش القلب يبدا يخدم كي شغل المضخات تاع الدم. لاكتيفيتي الكتريك كاردياك بيرد ان اسونس ا لو نو سينيزال. تسمى هنا باش يقولك الطاقه الكهربائيه في القلب تجي من واحد البلاصه في القلب واسمها لو نو سينيزال. دوك نشوفوها في الاناتومي. انا جينا هنا الاناتومي، ها القلب اول حاجه عندنا هنا وين صفرا، ها لو نو سينيزال ها جايه هنا فوق فوق لوريات غوش، تسمى الاذين الايسر. ثم كاينه واحد العقده واسمها لو نو سينيزال، هي المسؤوله عن اللي تولد الطاقه الكهربائيه في القلب. نكملو عندنا لاكتيفيتي الكتريك بير دو نيسونس ابارتي لو نو سينيزال. قلنا الطاقه الكهربائيه تجي من لو نو سينيزال ترافيرسي لي دو اوريال، تسمى وتعبر على الاذينين. سوينا كيما هذا الرسم، قلنا تجي من هنا الطاقة الكهربائية من لو نو سينيزال وتعبر الأولى الأذين الأيسر، من بعد يفوت الطاقة الكهربائية تفوت الأذين الأيمن. نكملو ترافيرسي لي دو أوريال. الأولى تسمى أول حاجة الطاقة الكهربائية في البوطين لوغيات غوش، من بعد تفوت لوغيات دروا، من بعد بويس كوندوي أو لي دو فونتريكيل بار لي فوا دو كونديكسيون، من بعد تروح لي دو فونتريكيل اللي هما البوطين. كما هنا عندنا قلنا تجي الطاقة الكهربائية من لو نو سينيزال، هنا تكريت هنا تغلق، من بعد تروح للبوطين الأيسر الأذين الأيسر، من بعد الأذين الأيمن تسمى لي دو زوغي غوش اي دروات، هي تبدا بالغوش مع تروح للدروا، بعد تروح لي فونتريكيل هذا وهذا. بصح قبل ما تروح للفونتريكيل لازم تفوت منا عند لي فوا دو كونديكسيون. لي فوا دو كونديكسيون هذو فيهم هنا لو نو اوريكيلو فونتريكولار، كيما هذا لو نو سينيزال يأخر شوي الطاقة الكهربائية بزمن 0.0 ولا حاجة كيما هاك. من بعد يفوتو لي فوا دو كونديكسيون هادو لي فيسو غوش اي دروات، من بعد لي فيسو دو هيس دو بيركينجيان هادو، من بعد باش يوصلو لي فونتريكيل. هكذا عندنا أول حاجة يفوت لي برونش غوش دو فيسو دو هيس ها هنا، وعندك من بعد يجيو هنا لي ريزون دو بيركينجيان، من بعد يفوت لي فونتريكيل غوش اي دروات. نكملو دوكا هنا واش قلنا في الرسم لي فوا دو كونديكسيون بويس كوندوي او لي دو فونتريكيل بار لي فوا دو كونديكسيون كي سون كونستيتي بار. واش هما لي فوا دو كونديكسيون؟ هذا كنت نشرح لهم. اول حاجه لو نو اوريكولو فونتريكولار او لو نو دو تاع ورطه، لو نو اوريكولو فونتريكولار هذا هو تسمى لو نو سينيزال. يجي في لو نو سينيزال هو عبارة عن عقدة هذه تجي منها الطاقة الكهربائية، من بعد تروح لو نو اوريكيلو فونتريكولار، هذا يأخر شوي الطاقة الكهربائية، من بعد نتعرفوا على مقدار التأخير هذا. من بعد يروح لي برونش دو هيس سوا غوش اي دروات، هم هنا لي برونش دو هيس كاين الغوش وكاين دروات. من بعد يجي هنا الطاقة الكهربائية اللي هنا لو فيسو دو بيركيجيان، من بعد باش يروح للفونتريكي غوش اي دروات يفوتو من ومن. راني غلطت برك، لو نو سينيزال راهو جاي فلوريات دروا ماشي غوش، راني غلطت مع اللي قلت لكم غوش. المهم ساعة يتخلطوا بين غوش و دروا. لو نو سينيزال راهو جاي في لوغيات دروا، من بعد لوغيات دروا هي الاولى اللي تنقابل تما تجي فيها الطاقة الكهربائية، من بعد يروح لوغيات غوش، من بعد يلحق الطاقة الكهربائية تروح لو نو اوريكيلو فونتريكولار اللي أخر الطاقة الكهربائية بمقدار 0.01 ثانية، من بعد تروح الطاقة الكهربائية باش تروح لي فونتريكول لازم تفوت بار لي فوا دو كونديكسيون اللي هما لي فيسو دو هيس و لي ريزون دو بيركيجيان. لي فيسو دو هيس منا ومنها لي فيسو دو هيس باش يروحوا لي فونتريكول، بعدا يلحقوا لي ريزون دو بيركيجيان، بعدا باش يروح لو فونتريكول غوش لو فونتريكول دروا.
بعد ما تعرفنا على لي ريزون لي فوا دو كونديكسيون، قلنا لي فيسو دو هيس عرفناهم، لي برونش دروا غوش تاع لي فيسو دو هيس نفسهم يجيو في النص، لي مي برونش اونتيريير اي بوستيريير، وعندك لي فيبر دو بيركيجيان. هادو كانوا لي فوا دو كونديكسيون، تسمى كيشوف الخيوط تفوت عليهم الطاقه الكهربائيه في القلب. عندنا l'électrocardiogramme et l'enregistrement graphique de changement de la magnétique et de la direction de cette activité électrique cardiaque. هنا ركزوا على لا ديريكسيون. بون حاولوا تفهموا على كلمة لا ديريكسيون، تسمى هي مهمة. عماك شوف الطاقة الكهربائية تكون في لو نون اوريكيلو في لو نون سينيزال في لوغيات دغوا، من بعد تروح للوغيات كوش، من بعد تروح لو نون اوريكيلو فونتريكولار اللي اخرها، من بعد تروح لي فيسو دو هيس، من بعد تروح لي فيسو دو بيركيشيان، من بعد تروح لي فونتريكول كوش اي دروا. المهم تسمى هاد الاسهم هادو راهم مهمين باش من بعد نحسبوا لاكس دو كياراس، تسمى محور تاع القلب. عندنا شوف الطاقة الكهربائية تكون هاك، بعد هاك تجي للوغيات دغوا، بعد تروح هاك لوغيات كوش، بعد تروح هاك لوغيات لو نو سينيزال، بعد تهبط لي فيسو دو هيس و فيسو دو بيركيجيان، بعد تعاود تطلع لي فونتريكول كوش يضرب. نكملو. En plus précisément, le courant électrique géré par l'onde de dépolarisation plus la repolarisation qui progresse à travers les oreillettes et les ventricules. Donc, la dépolarisation, l'onde, dépolarisation ou repolarisation, تعرفون في الفيزيوباثولوجي مش غنهضر عليها بزاف، تسمع عرفتها ما عندها حتى معنى، حركة تاع الشوارد وكدا يكون مستقطب وغير مستقطب. نكمل. بون تسمى الفيديو اللي حنقسمو بارتي 1 بارتي 2 بيسك يبقى 6 دقايق و40 ثانية، منقدرش نفوت بيسك منقدرش نفوت 5 دقايق. دوكا هذا راح نحكم ملخص، وراح نديرو واحد الفيديو هكا تسمى تاع القلب. تسمى عندي هذا الفيديو اللي باغي نشرحه لكم